سبع دراري des mineurs راهم ترند في مواقع التواصل الاجتماعي. علاش؟ واش داروا؟ حرقوا وحدهم برك. الصحافة الإسبانية قالت لك أول مرة في التاريخ تشوف des mineurs حرقوا وحدهم ووصلوا. مبروك علينا العالمية. أنا شخصيا كنت نتأسف كي نشوف شباب جزائري يحرق لأوروبا. دوكا عشت ووليت نشوف les mineurs يحرقوا وحدهم. Les mineurs هادو ولاو مؤثرين، لحقوا لاسبانيا الحمد لله سالمين عافيين، ولاو يفتحوا des lives وعندهم نسب مشاهده عاليه، وراهم يحكوا على التجربة تاعهم تاع الحرقة كيفاش كانت. حكاو même باللي طاحوا en panne، وواحد من الدراري هادو قدر يصلح المحرك. انا هذا message تاعي للمسؤولين، يعني كنتو تجوستيفيو وتقولوا الشباب الجزائري راهو يحرق مع انه كاين الخدمة في الجزائر. كنتو تقولوا بلي راهو يحرق راح يخدم في الفلاحة في اوروبا، مع انه الفلاحة كاين في الجزائر والخدمة كاين في الجزائر. وكنا نقولوا معليش بالك عندكم الحق، الشباب تاعنا متهور. واش نقولوا على les mineurs؟ نقولوا لهم باللي درنا لهم manège في الجزائر، بصح هما حبوا يلعبوا في ال manège تاع اوروبا. يعني شيء incroyable. يعني اليوم الضمير تاعكم كيفاش راهو؟ يعني انايا كنت شخصيا شحال من مرة طلبت من رئيس الجمهورية الاقالة الفورية للحكومه، لانه رئيس الجمهورية ما عندوش خاتم سليمان. رئيس الجمهورية هو الرجل رقم واحد في الجزائر، وراه لاتي بزاف بالسياسة الخارجيه. يعني هو عنده برنامج ودار حكومة اللي دير خطه اللي تقدر دير به برنامج رئيس الجمهوريه، ولكن فشل ذريع. اليوم انا واش نقول؟ نقول نجح القصر وفشل المنهج الدراسي، يعني فشلت وزارة التربيه. نزيد نقول وراهي وزارة الشباب والرياضه؟ وراهي وزارة التضامن والشؤون الاجتماعية وقضايا الاسرة؟ دراري حرقوا. تسقسيني تقول لي علاش دراري هادو حرقوا؟ نقول لك علاه. دراري هادو في المسيد جا يقرا، لقى المعلم تاعو داير اضراب parce que ما يخلصش مليح. يعني هنايا الطفل هدايا شاف باللي ما علاش يقرا، لقى المعلم اللي كمل قرايته متحصل على ماستر، بالك متحصل على دكتوراه، داير اضراب parce que ما يخلصش مليح. حنا الدراري هادوما ما راناش عاطيين لهم ثقة باش يبنوا رواحتيهم في الجزائر، ما عطينا لهمش رؤية واضحة باش يحسوا باللي يقدروا يبنوا روحهم في الجزائر. يشوفوا غير السلبي، ما يشوفوش الايجابي. كي يشوفوا معلم اللي يقريهم ماشي لاحق، علاش يقول لك نريح في الجزائر؟ علاش نقرا؟ صابوا شباب راهم يتحصلوا على شهادات عليا ما لقاوش الوظيفة وراحوا حرقوا. هادو les mineurs سبقوا الاحداث، قال لك احنا ما عندناش مستقبل في الجزائر. هذا هو السؤال اللي نطرحوه على روحتينا: علاش المسؤولين راهم دايرين distance مع المواطن الجزائري؟ ما تقدرش تشوف وزير، ما تقدرش تقابل وزير، دير demande ما يستقبلكش. ما تقدرش تشوف والي، maire اللي يقدر يكون وليد حومتك، نهار يولي maire يحب لك باش تشوفو. على بالكم بلي المواطن الجزائري كي يشوف مسؤول برا يشوفوا بواحد النظرة تاع انسان فاريها، عنده la sécurité، يخلص مليح، هرب على الزمان، دار المستقبل تاعو. ما يشوفوش كانسان مسؤول، مسؤول على المعيشة تاعو، مسؤول على التسيير اللي يخليه يعيش في رفاهيه. موش يشوف فيه بهذيك النظره. المسؤولين هذوما ماهمش يتقربون من المواطن، راه كاينه فقدان ثقة بين المواطن والمسؤول. هذه هي الرسالة لازم نلحقوها لرئيس الجمهوريه. انا ماذا بيا ال message هذا بارطاجيوه باش يلحق الاعلى مسؤول في الهرم السلطة اللي هو رئيس الجمهوريه، ما كاش من غيره، باش يعرف باللي الناس راهي تكذب عليه. حنا ما نقولوش باللي هو ماهوش يراقب، ولكن ما عندوش خاتم سليمان. كاين ناس يتلحق له التقارير غلطه، ولو قالها رئيس حزب اللي شخصيا انا نبغضو في الله، وكاين الشخص هدايا اللي انا ما نحبوش وراهو رئيس حزب في الجزائر وعنده صدى. كاين تصرفات مثل التصرفات اللي راهو يقوم بها هذا الرئيس تاع الحزب اللي تخلي الشباب هاد تاعنا يفقد الثقة. في روحه ويفقد الثقة في الحكومة ويفقد الثقة في المعيشة داخل الجزائر. كي تشوف انت رئيس حزب يقول لك البلاد راهي تحت التهديد، وانت تهضر لي على l'électricité والماء. ايه، نهضر لك على l'électricité والماء. عيب عليا كي تكون البلاد تحت التهديد وانا نقول لك حبيت نفواياجي. l'électricité والماء حاجة ضروريه، même تكون ماشي تكون تحت التهديد، même تكون البلاد في الحرب نهضر على l'électricité والماء، لانها حاجة اساسية في 2025. هادو هما التصريحات اللي يخلوا الشباب يفقد الثقه. هذا رئيس حزب هدايا مانيش عارف اذا راهو يضحك على الشعب ولا راهو يهيج في الشعب باش يخرج ويدير الاخلال بالنظام العام. بكري والله ما لقيت واش نقول، راني خايف نغلط. شوفوا للشباب هدايا، حسوا بالشباب هدايا. كيف راكم رايحين تحسوا كي تشوفوا des mineurs حرقوا، des mineurs مازال ما بداتش حياتهم؟ راكم تحسوا باش فاشل الذريع. وما كان له دوك تبدا السنة الدراسية ديروا لنا حمله، ديروا لنا درس تحسيسي على الحرقة وتقروا الدراري. الدراري هادو يحبوا الملموس، يحبوا توفر لهم، يحبوا تدير لهم برنامج اللي يسطر لهم حياتهم، يحس باللي عنده مستقبل. ما ديرلوش مخاطر الحرقة وتموت في البحر ويتقلب بيك البوطي، هادو ما يسحقوهمش. نتمنى ال message يوصل، بارطاجيو لنا ال message هدايا. وتحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. حنا نحبوا بلادنا، هذا ما كان. سلام.